جوهرة FM. الدنيا وما فيها. كنت الاول كنت نعرف معناها بانغورا ديما يشوت، قصيت قدام ال défenseur، مشيت معناها ال premier poteau، ماركيت البونتو الاول. البونتو الثاني حمزة الاحمر ديما يشوف فيا في l'entraînement، يقول لي ديما شوت. جاني تعرف اللعبة تلعب، وهو جاني قال لي اسمع، عندي فيك confiance، مانيش شوت هاني، شوت هاني باش تماركيه. وخرت وشوت، دخلت الحمد لله. تعرف اني عندي عادات وتقاليد، الاول مرة نقولها، فعندي عادات وتقاليد اذا نمشي بهم صدقني. عندي توا par exemple من 2006، par exemple ال protège نتاعي كان جيت تشوف في المانيا يضحكوا عليا، معناها وين يهز ال protège هذيك يضحكوا عليا. عندي عادات وتقاليد ما نبدلهمش، كي تمشي كورة مستحيل نبدل. مالا تو نجي نصوروه ال protège. هو يصوروا باش نحطه، والله باش نكمل الكورة باش نحط نعمل له متحف هذاك. جوهرة FM.